ورجعنا وياكم مشاهدينا من بعد الفاصل مع طبق الفوالة. وفالتنا اليوم بتكون اللي هي الملفيه المحشيه بالمشمش. نستعرض ويا بعض المقادير. احنا محتاجين حق عجينه الملفيه، طبعا هاي موجوده قدامنا. شو سوينا فيها؟ اخذنا نص كيلو من الطحين بالاضافه الى كوب من الماء المثلج، يعني حطينا ماء وحطينا مقدار من الثلج، وعجنا في العجينه مع تقريبا نص ملعقه طعام من الملح، وعجنا العجينه ومن بعدها اخذناها وريحناها لمده ربع ساعه، وعقبها رقيناها باستخدام عندنا المحلة بهاي الطريقة. من بعد ما نرق عندنا هني العينة، من بعد ما ترتاح شو نسوي؟ يكون عندنا قالب تقريبا الزبدة اللي هو 350 جرام من الزبدة، طلعناه من الثلاجة وخليناه ياخذ درجة حرارة الغرفة، وبعدها مديناه على شكل بلوك وحطيناه في الثلاجة لين ما ثلج عندنا. وبعدها نحط هني عندنا اللي هي الزبدة، ونطوي عندنا هني العجينة بأكثر من يعني جهة اللي هي كل الجهات، ومن بعدها نحطها في الثلاجة ونطلعها ونرقها ونرد نطويها أكثر من مرة لمدة 7 مرات. ممكن تاخذونها جاهزة اللي هي عجينة البيف باستري. أما بالنسبة للتزيين والحشوة، عندنا بالنسبة للحشوة اللي هي مربى المشمش وأي نوع من أنواع المربات لو كنتوا حابين. وللزينة عندنا هني شوكلت بني مذاب، وعندنا هني اللي هو الشوكليت الابيض مذوبينه في حمام البان ماري، وعندنا هني الفستق بالاضافه للسكر الناعم او المطحون. نبتدي وياكم مشاهدينا وصفتنا ان تكون عندنا هني عجينه اللي هي الملفيه او اللي هي عجينه البيف باستري. شو نسوي؟ نرقها لين ما توصل عندنا بالسماكه المطلوبه، ويفضل دائما اذا احنا بنرقها نحطها في ورقتين زبده عشان ما تبتدي تلتصق عندنا. هذا هو شكلها مشاهدينا. بعدها نشل اللي هي ورقة الزبدة عندنا، وبنبتدي في تقطيع العينة. يكون عندنا أي نوع من أنواع السكين، ونعطيها اللي هو الشكل الطولي أو الشكل أو شكل المربعات على حسب الطريقة اللي احنا حابين نقدم فيها اللي هي العجينة. يفضل دايما أن ناخذها على شكل أو قياس واحد عشان نقدر نحن نلزقها على بعض. فنقطع عندنا هني الأطراف ونقطعها على شكل قطع طولية قد ما نقدر انها تكون سوا بعض. ناخذ عندنا هاي القطع مشاهدينا ونحطها عندنا في صينية الفرن، وممكن تقطعونها على شكل مثلثات، شكل مربعات مثل ما ذكرت لكم على حسب الطريقة اللي انتم حابين تقدمون فيها وصفتكم. الحين مشاهدينا من بعد ما اخذنا عندنا هني العينة، من بعد ما رقيناها وقطعناها شو بنسوي؟ باستخدام سكينة او شوكة نسوي مثل الثقوب عشان ما تبتدي تنتفخ عندنا من جهة ومن جهة، لا عشان تكون كلها بسوا بعض. وبعدها ندخلها الفرن ونخليها لما تبتدي تتحمص عندنا وتستوي. ومن بعد ما تستوي مشاهدينا بيكون هذا هو شكل عجينة الملفيه من بعد ما تنطبخ عندنا في الفرن. بننتقل للمرحلة الثانية اللي هي عملية الحشو والتزيين. فهاي تعتبر من الوصفات السهلة السريعة اللي ممكن احنا نسويها. او الخطوة هاي ممكن احنا نسويها وتكون دايما عندنا في البيت. نسوي اللي هي العجينة هاي عجينة الملفيه وتكون موجودة عندنا في الفريزر، وممكن ناخذها ونقطعها ونسويها. وفي الطريقة الثانية نحن ممكن نجهز اللي هي القواعد هاي بالنسبة للملفيه نسويها وتكون جاهزة، ومجرد يود ضيوفنا نحشيها ونزينها ونقدمها لهم بكل سهولة. الحين بناخذ عندنا هالصحن وبنبتدي نزين وياكم الحبات. ناخذ عندنا هني هاي القطعة، ودائما نتخير نشوف اللي هي القطع اللي هي تكون شكلها حلو نخليها حق الطبقة العلوية، واللي شوي يكون شكلها مش منتظم يعني نخليها حق القاعدة. فناخذ هني عندنا مقدار من المربى، فممكن تحشونها بالكستر على حسب الرغبة. هاي هي حشوة المربى. ومن بعدها احط عندي هني الطبقة الثانية من عجينة اللي هي الملفيه، ونحشي وحدة ثانية عشان نراويكم الاشكال اللي احنا ممكن نقدم فيها. ناخذ المربى وندهن فيها قاعدة الملفيه ونغطيها. تقريبا الحين عندنا نوعين براويكم كيف ان احنا نزينها. الطريقة الاولى ان نحن ندهنها بمربى المشمش عشان تعطينا اللمعة اللي تمتاز بها. مشاهدينا من بعد ما دهنا هاي الطبقة
مربى المشمش. الثانية نخليها شي براويكم شو ممكن نسوي فيها. ناخذ عندنا هني مقدار من السكر البودرة، نبتدي ندر اللي هو السكر عليها، وهي تعتبر من الطرق السهلة السريعة. وبعدها شو بنسوي من بعد ما ضفنا الشكر عندنا؟ ناخذ عندنا اللي هو طرف السكينة الثاني اللي هو مش الحاد، ونبتدي نسوي خطوط في الملفيه، نعطيها الشكل الكروس بهاي الطريقة. ومن بعدها نبتدي نضيف شوية من الفستق في النص، وهاي يعتبر نوع من أنواع التزيين. هذا هو شكل صحن اللي هو الملفيه المحشي بالمربى. أتمنى أن وصفتنا نالت على إعجابكم، وعليكم بألف عافية.